من simple webinaire gratuit نلقى روحي مسافرة 4 أيام لسان دييغو شولا فيستا باش نحضر conférence على ال développement personnel مع جاي شيتي، روب ديال وسام اند كورت هيند. قابلت ناس جات من العالم كامل، يوحدها حلم واحد: تحسن حياتها وال mode de vie متاعها في المال والوقت. علاش؟ شبيه ال mode de vie متاعك؟ خليني نرجع بيكم شوية لتالي. انا خدامه ليل نهار في بنكه، الوقت كان ديما سارقني. توا عندي اكثر من 10 سنين في كندا وانا في الدوامة هذه. امنيتي ان نلقى وقت لنفسي ولعائلتي، ولكن ما كنتش عارفه كيفاش نبدا. نهار قلت اذا باش نبقى على نفس الحال، باش نكمل نعيش في نفس الدوامة بدون تغيير، لازمني حل يحسن لي ال mode de vie نتاعي. الحق ما استنيتش الوقت المثالي، تغلبت على خوفي وخرجت من ال zone de confort نتاعي وبديت نبحث على حل، ولقيت حل en ligne يخليني نخدم smarter not harder وخرجني من الدوامة اللي كنت عايشه فيها. قصتي اللي شاركتها معاك كأم مشغولة طول الوقت ولقات الحل ممكن تكون المفتاح اللي يغير لك حياتك. كيفاش؟ سجل في نفس ال webinaire اللي أنا سجلت فيه وحط اسمك والإيميل بتاعك، لعل يغير لك حياتك كما غير لي حياتي. وتذكر، أنا هوني باش نعاونك خطوة بخطوة.